المهم هاد الكويدات كديرين صافي عليكم بخير، اموركم هانيه، كل شيء بخير. نتمنى يا ربي تكونوا بالف خير وصحه جيده. خوله تاتي البنات الزينات الفنات. المهم جيت نهضر معاكم على واحد الموضوع، وانا نتوما كتعرفوني مزيان ومد عامين هادي او 3 سنين ومع 4 سنين وانا معاكم في اليوتيوب، ياك عمرني ما عيطت شي واحد، عمرني ما خرجت بيت شي واحد، عمرني ما نقصت من شي واحد كبير، عمرني من. ولكن واحد خيتي اليوم غادي نودبها باش مره اخرى جبت سميه لالها على فمها. انا ما غاديش خص الهضره ننزل مستوى، لكن الا كانت هي بطاطا غليظه ومرا في واحد اللاج اللي كتعير وكتنقز وكتقلل اللحيه قدام امه عباد الله كتفرج في اللايف ديالها وتخص الهضره وتقول مثلي الى اخره، ولد الباترونه هي اللي ولداتك وما رباتكش، الباترونه هي اللي ولداتك وخلاتك تكبري وتخرجي وتولي تقولي تعايري في الناس بهذيك الطريقه. امي غادي تقولي على الباترونه، امي بزاف عليك، امي لالك يفهم الضفدعه، فهمتي؟ امي لالك، امي واعره عليك اللي غتقولي على الجاترونه ود هي انتي وداك اللوبيا اللي حداك ود الحوليه نعمه من عند الله عطاها لينا. نتوما كتعايروا بها الناس وكتنمروا عليها بالناس، ياك امي بزاف عليكم. امي لالك، امي ما صيفطتنا نفسدو، امي جوجتنا وردتنا على عيالات، واللي ما ردات اللي ما مرا ردات مرا، واللي ما راجل ردات راجل. يا المسخه يفهم الضفدعه، سمعتيني؟ انا شوف انا عمرني ما نزلت المستوى ديال شي واحد او عايرت ونقص من شي واحد، لا، ولكن فم الضفدع اللي غتجبدي لي امي وتقولي على الجاترونه هي انت اللي كتحطي قرعه الدجاج حداك وكاس القهوه وكارو. بزاف عليك تكون امي بحالك، يا المسخه يا الشارفه يا الهارفه يا التالفه اللي ما عندك عقل، يا اللي هرب عليك الراجل وخلاك، يا المسخه، فهمتي؟ سمعتيني خايبة السيفة يا زرقت لها يا زرقت الشراقة يا خايبة السيفة. عرفتي علاش؟ واخا شوفوا خواتاتي وخوتي وما ديروا، واخا غتعايرونا تقولي لك تعايري مرا كبر منك او نقصتي من مرا كبر منك، المرا اللي كبر مني خرجات وخسرت الهضره في اللايف وانتم كتفرجوا، المرا اللي كبر مني عايرت لي امي وامي بعيده كامل البعد على، المرا اللي كبر مني عايرت خويا وخويا بعيد على كامل البعد، خويا مع ديك السيده اللي كتجيها وهي ما جاتش من تريكتها وما جاتش من دمها والحمى، عاد باقا ما تدوش لي انا على امي ولا ما تعيش لي امي ولا ما تعيش لي خويا. خويا كما كان بغيناه وكما كان خالق الله بغيناه وباغينه وميتين عليه، وما كنلوحوش الحمنا وما كنعايروش الحمنا وما كنهضروش في خوتنا وما كنهضروش في خواتاتنا وما كنهضروش بنات خوتنا، فهمتي؟ ما كنهضروش فيهم. انت ما مأدباش، انت ماشي مرا حره. بزاف عليك تكوني مرا حره كتقولي انا الدواسه بغيت تجبد عليا الدواسه انا مرا حره، باش انت مرا حره كتحطي حداك قرعه الدروج وتحطي حداك سموكي كارو وتحطي حداك قهوه كحله، هادشي باش لا امي لا لاك. ولا بغيتي تقولي باترون امي فيا، امي فاش كان فاش فيا ماتا كان بحالك كيتسخر على كي ماطيلا، فهمتي؟ اما بتجي وحده مسخه بحالك انت تجبد لالها، بزاف عليك تي غتجبدي ثلاثه التفصيلات، عرفتي طلعت كان البيت ما شفتي داكشي ما كنتبهاوش بيه حنا. دابا انت ما مشداقه ولادك ما كاسينكش، ولادك ما مبرعينكش، حنا الحمد لله مبرعين منا، امنا ما كتسناش منا حنا، انت كتسني من ولادك. حنا امنا هزتنا بسنانها، تلقات من بو هزتنا بسنانها ودارت علينا اللي ما يداش، واللي ما ردتها مرا، واللي ما راجل ردته راجل، وجوجاتنا وعاوناتنا وما خلات ما دارت علينا. اما انت ما جوجتيش ولا انت كتدخلي وتخرجي، فهمتي؟ دواسي كلهم محطوطين، الشارفه التالفه. انا البارح قسما بالله الله يرزيني في صحتي ويطيرني على بنيتي، الى البارح ماما كتسخط عليا باش اليوم ما نديرش على فيديو، ولكن غندير على فيديو حيت جبدت لالها. من بعد تقارني راسك مع امي زينه عليك، امي الفم قلب، امي الحناك حناك ما ديرهم بوتوكس ما ندير كبراوات، امي بيضه عليك، امي زينه عليك، امي الشعر شهب، الشعر على مزيناته وباقا زينه عليك. والد انت والده ريده وعبد الحق وبسمه وراني وعيشه، ها وزينه باقا زينه، ما تقاديش معاها، ما تقاديش مع البح اللي كتعوجي فمك، ما تقاديش مع امي زينه عليك وبيضه عليك وشكره عليك والعالم كيعرف شنو هي كي كانت وكي باقه، العالم كيعرفها
عرفوا لا لا فيها راجل فيها مرا كبرت ولاده ما خرجت ولاده يفسدوا ما فسدت على ولاده ما والو. اكيد كنتي عندك ماضي موسخ نسيبك كي كنتي الشارفه التالفه فهمتي ولي غتجيب لي رايده رايده بزاف على كرايده بدارو بطونوبيلتو بشيفورو واكل شارف نعس كي كنتي غيجي يدق عليك مول الكره وحنا دارنا الحمد لله على كاتريام ايطاج لما قدتنا الطواليت نهبطوا للطواليت لما قدتنا الطواليت حاشاكم دخلوا للطواليت. اما انتي شوفي انتي يا اللي كتهربي الناس بالكلاوات ديالهم يا اللي كتهربي الناس برزقهم يا اللي ما كتخلصي دوما كتخلصي مع تشفري الناس رزقهم ودي تشبكي على الناس في اليوتيوب ما عنديش هادي هادي تش باغا توسقي مسخوطه سيري مسخوطه تمك سيري انا اقسم بالله ما كنت غنزل المستوى ديالك ولكن راه اللي عندي في قناه مفرجين فيهم تبعيني انني انا ما كنعيط حتى واحد وما كنجبد حتى واحد ومخليه كلشي عليا في الثقه ومحترمه راسي ولكن بجبدي امي وتجبدي خويا اللي لا امي لا لاك تش اللي باسنانك تجبدي خديجه خديجه واعره عليك ديره البلاكيو سيري حيدا غنوريك دابا خديجه نخلعك سيري سير نوريك دابا نخلعك ندمك كاع علاش درتي ديك الكورميطه في يدك وندمك كاع علاش جبتيها سيري كي حنا الحمد لله شامين يدينا وشابعين وبخير فهمتي كي كنتي الشارفه يا زرقت لها يا المسخه يا الاورانجينا مقلوبه حداك داك اللوبيا هذاك لا كان راجل هذاك المسخ اللي حداك نعرفوا راجل وسيد رجاله هو هذاك الراجل بسيد يجبدنا بسميتنا هذاك هذاك اللي حداك اللي تيقول ود الحوليه يجبدنا بسميتنا نتوما كتنمروا على نعمه عطاها لنا الله حوليه كتنمروا عليها حوليه خلقها الله كتنمروا على حيوان خلق الله كتنمروا عليه ورا بركه شوفي انت سيفتك كي دايره شوفي سيفت اللوبيا اللي كيدوي حداك كي دايره ورا بركه اما مش غتجبدي امي امي لالك امي زينه عليك امي بيضه والطوله طوله والزين زين ولابسه حاجه تجي معاها ولا البركه قدام الجماعه تبان هي هي الزينه انت شنو انتي زرقاء بحال لون الطوبه انتي راه طوبه طوبه وخير طوبه وخارجه من النهار انتيا باش تبدي امي امي بزاف عليك المسخه وخويا زيدك شلي بيه فمك السمن والعسل باغينو اش غتقول عليه مثلي باغينو ماشي راجل باغينو جرو عليه من الامارات بغيناه داكشي جبدي شي حاجه قديم جبدي شي حاجه جديده اما القديم راه هو حاط فيديو حداه وحاط تليفون هو كيقولو بالعلال وخيط شالي كيت كنتي اللي ما ديك مسخ مزرقة عليه خفتي جبتك الدواسه اللي تقول اكن بليا بقهيوه تم بليا بوان ستوم بليا بقهوه كحله ومبليا بالروج يا المسخه يا زرقت لها يا مو بلاكيور يا الخانزه يا اورانجينا مقلوبه يا المسطيه يا الحمقه يا اللي سطيناك وخليناك تحط حداك بوديزه الماء قرعه القهوه يا المسطيه كملك شي مكويرو بشي الله واخا الله يعفو على بنادم ما كنتش فيه وشحنا الدنيا هذه اللي ما صب اليوم يصب غدا كنت فيه وش انتي سرك المعيور وسرك سبانه المهم انا ما عرفتش لك بزاف راه اللي عرف لك هو رايد انا ما عرفتش لك بزاف حيت انا ما ماشي مسخه بحالك ومشي شي اخبار كنتي شفتي دخلتي في سين الشيخوخه عرفتي امي دابا نقارنوك مع امي تبان امي بنتك و تما ولكن ما حسنتش ان الشرف انتي تكوني ام امي لانك انتي لك انتي ام امي تخرجينا الفاسد سمعتي اللي غادي جبدي الشينويه لالاك والشينويه وعلك واخا ما جبتيهاش بسميتها جبتيها بالجاطرونه انت هي الجاطرونه اللي كتصيفطي بناتك يجيبوا لك الفلوس واللي مجري عليك ولك يا الشارفه يا الهارفه يا المسطيه اللي دخلتي في سن الشيخوخه يا اللي سطاك سن الشيخوخه يا المسخه العيالات قدك راه في العمره والحج وكيحجوا يطلبوا الله يغفر ليهم ويسمح لهم وانت شرفتي وهربتي وتلفتي وباقا مبغاش طلبي الله يسمح لك باقا درتي الكواليت باقا تزيدي في الكواليت في الكواليت في الكواليت راه مسخك الله وغير زيني مسخك شوفوا انا واخا الله يرحم لكم الوالدين ما تكعوش عليا المتتبعات اللي كيتفرجوا فيا واللي كيبغيوني وكيموتوا عليا وخوتي وخواتاتي انا عارفاكم ما كتبغيونيش زعما نوصل لهذا النيفو ولكن هذه المسخه جبدت لي امي اعز ما عندي في الحياه وجبدت لي خويا يعني هذه هي اللي قلبت علينا ماشي حنا اللي قلبنا على واش خويا مشى عند مرا يعاونها هي مالها هي علاش تجبدو لمسطي الشارفه دخلت في سن الشيخوخه اللي هرب على الراجل اللي داي الصغار كاع تعلموا كاع ساكو طوموبيل واه والله يا امك تفاقسينك
واش هادوك اللي جبتي، هادوك اللي ما شبعناش حتى خير، جايبين لك دوك التفاصيل حالتهم وناشطين ويامهم، حالتهم ويامهم، دوك التفاصيل حالتهم ويامهم، وجاب لهم هاد التفاصيل. عرفتي كون شتي التفاصيل ديال مي اللي باقين تواب، وكون شتيهم كون تفلتي في وجهك، وكون شتي العلاقه ديالها نصدمك. انا ما بغيتش عندي الدريه صغار، ما بغيتش نطلع لبيت امي، نطلعك لبيت امي تشوفي جلالبها وعباياتها ومخاويرها وداكشي تصدمي، تقولي ندمت تجبد تعيط ديك السيده بداك اللقب. الله يحرق جدك وجدود جدك انت كتسمعيني، والله يحرقك انت يا فهاد النهار هذا يا الام السخي الشارفه. نزلنا المستوى ديالك، واخا ما كانش خاصناش ننزلو، ولكن ملي غتجبدي لي امي وتجبدي لي خويا غنزل لي، يا الشارفه يا الهارفه يا العقروشه يا المسطيه، ديري واحد كرميطه ودير ها واه اه وتكون شي الذهب اللي عند امي، قسما بالله كون غدير صدقه تصدق عليك شي لك بها شي جوج بارطمانات، ماشي كنتباها ولا شي حاجه، كل عنده خيره في دارو، كل عنده رزقه في دارو، كل عنده خيره. ولكن هاد المشتاقه خوتي، هاد الطلابه، هاد السعايه على صحاب الطاليان وفرنسا ما بغاتش بعد منا، هاد المسخه وديك المسخه اللي طالعه معاك كتقول لك جراو عليه من الامارات، ولا هو خرج هو بصوت وصوره وتيقول لك انا داروا لي حرمان من الامارات وما بقيتش غنمشي الامارات وما بقيتش غنمشي لهم، ما باغيش نمشي لاوروب، باغي نبقى هنا، باغي يبقى في بلادو. وانت كنت عطاتك الفرصه يا المسخه، تمني غديني معاه فيديو، تمني غتخرجي وديري فيديو تقولي ما انا مع رايده وتشينويه وتطلعي لدارو وديري، ما عطاكش هو فرصه تجي عنده. كون جا عندك انت ودار معاك انت غتبغي ديك الساعه ولدي وسيري الشارفه يا الهارفه. انا نزلت المستوى، كنعاود نقولها لك على قبل امي وخويا، ما تجبديش امي وما تجبديش خويا، وخويا سيدك واش اللي فيه بامك فمك بالسمن والعسل اللي بغيتي تجبدي ريضه، فهمتي؟ وشيشي اللي بغيتي تجبديها خاصك تشلي فمك بالسمن والعسل. انا البارح اقسم لكم يمين ونطلع على بنيتي وطلع عليا بنتي الاعز ما عندي في الدنيا هي امي انت، الى البارح قالت لي ها العاره عايشه انا ساخطه عليك وراس بنتك الى مشيتي ودرتي شي فيديو عليها، ما تجاوبيهاش ما تصراش، قالت لي الشارفه ما توصلنيش، شي سناد امي سناد امي يخلصوا لك انت قيمه كراكه اللي عندها، يخلصوا لك شي 4 شهور ولا 3 شهور قيمه سناد امي، اما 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 حوايج جو داكشي ديالها ويلي ويلي الحمد لله شامين يدينا وشبعانين. وانا دابا عطيتك تعاودي تجبدي امي تجبد داكشي دواسر خانزين اللي ما بغيتش نقلل فيهم الحياه، واخا انت كتقللي الحياه في ديك القناه المسخه عندك، وما يحصلش لي الشرف نهضر عليك ونحطك في انستغرام ديالي اللي قلتي لهم اللي بغيت تعاطى الانستغرام. يلا ريفيديتش.